السلام عليكم اخواتي وصحة فطوركم. اليوم جبت لكم طاجين زيتون على اصوله، بنه هايلة ومذاق في القمه. اذا حبيتوا تعرفوا سر النكهة خليكم معايا. نجيبوا الزيتون تاعنا، نضيفوا له مغرف تاع فرينه مع قطعه تاع ليمون، ونتركهم ساعة باش تروح لنا هذيك الملوحه تاعه. ونجيبوا القدر تاعنا، نضيفوا زبدة ومغرف تاع زيت، ونضع اللحم تاعنا ولا الدجاج اللي عندكم. نديروا حبه تاع بصل مقطعه مع مغرف تاع توم مصبر، ونديروا التوابل تاعنا كما راكم تلاحظوا، الفلفل والكركم والسكنجبير والكركم والزعيتره والقرفه تاع العود ورقة تاع رند، حبه تاع زروديه مقطعه، وحبه تاع طوماطيس مسكرفجه. نديروهم يتقلاو على نار هادية. كي تقلى اللحم تاعنا والخضره نسقيو بالماء، الماء يكون سخون. نجيبو الزيتون تاعنا اللي كنا شللناه غسلناه ونضيفوه في الكوكوط تاعنا، نغلقوا على الزيتون تاعنا ونخلوه يطيب. وها هو طاجين الزيتون واجد. اذا عجبتكم الوصفة ما تنساوش دعموني ب like وتشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.